مدرسة من الصبح، يعني كل يوم مدرسة مدرسة، يعني أنا هسه حتى جنطة وكتب ما عندي، شلون دوخة هاي؟ إيه هسه وين صارت هاي حبيبتي عسولة؟ غير تجي كل يوم سهرانة على الفيسبوك. شو تسوي هاي؟ شرفي هسه شلون مال باقله بالدهن من الصبح، وطق عليها بيضة والله لا اجيب اوائل. اويلي يابا اويلي. هاي شنو؟ خير خير. اويلي الحق حبيبي، هذا المدير الابن القحبة ضربني كيف تأخرت. اويلي اويلي، وين الابن الكلب اليوم؟ شي خلصه مني ندق بعسولة. وينه وينه قولي لي. ما ادري، واقف هناك يم الباب. وينه وينه؟ ما دا اشوف. لا عاد خلاص حبيبي، خليني اخت المدرسة كلها. ابو الويو on the mic. Let's go. صباح الخير، يلا قوم دوام بال7، يلا ابني فوت حمام. يعني الى متى واسمع كل يومية هالكلام؟ بالتالي حتخبل واخلي روحي بحبل اعدام. المدرسة كلامها كله سخيف، حياتها ملل والاساتذة فشل، والمدير غبي جوا راسه اكو خلل، دراسة نقاسة سخافة كل كتبها عطل. ملينا من وين بطل من هذا الجو الكسل؟ تفو على العلم والله لا اقلبه فيلم، اشعل ام الكتب واحرق كل الادارة وابتسم، لانكم ناس طيازة وابد ماكو بيكم زلم. يعني انيجكم اطلعكم حتى بالحلم، يعني انيجكم اطلعكم حتى بالحلم، يعني انيجكم اطلعكم حتى بالحلم. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بيد ونخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم ديرة ومسة، واحنا جيل هذا اليوم. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بيد ونخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم ديرة ومسة، واحنا جيل هذا اليوم. أنا طالب مشاغب ما يهمني أي مراقب، لأني دايح صايع ضايع كل يوم يا هارب أدوس، شاكو واحد يوقف في طريقي، أغيب وأهرب ما يمنعني حتى صديقي. حياتي مليانة سقوط ومخدرات، بضربة أبرة أطلع بيها أعلى الدرجات. أنا طالب حر أسلوبي مر، أدوخل أستاذي وأخلي راسه يفر. اصطفاف عيري راح يسوي التفاف، لزموني يلا قبل ما أركب هالمسعفات، وأطفي النار اللي فيها وأبعد من قصة الجفاف، وأسويها دعاية برعاية بخاف، وأسويها دعاية برعاية بخاف. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بيد ونخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم ديرة ومسة، واحنا جيل هذا اليوم. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بيد ونخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم ديرة ومسة، واحنا جيل هذا اليوم. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بيد ونخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم ديرة ومسة، واحنا جيل هذا اليوم. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بيد ونخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم ديرة ومسة، واحنا جيل هذا اليوم. اوف يا ربي اوف، شلون دوخه من الصبح، يعني كل يوم مدرسة مدرسة، يعني انا هسه حتى جنطة وكتب ما عندي، شلون دوخة هاي؟ إيه هسه وين صارت هاي حبيبتي عسولة؟ غير تجي كل يوم سهرانة على الفيسبوك. شو تسوي هاي؟ شرفي هسه شلون مال باقله بالدهن من الصبح، وطق عليها بيضة والله لا اجيب اوائل. اويلي يابا اويلي. هاي شنو؟ خير خير. اويلي الحق حبيبي، هذا المدير الابن القحبة ضربني كيف تأخرت. اويلي اويلي، وين الابن الكلب اليوم؟ شي خلصه مني ندق بعسوله. وينه وينه قولي لي. ما ادري، واقف هناك يم الباب. وينه وينه ما دا اشوف. لعد خلاص حبيبي، خليني اخت المدرسة كلها. ابو الويو on the mic. Let's go. صباح الخير، يلا قوم دوام بالسبعة، يلا ابني فوت حمام. يعني الى متى واسمع كل يومية هالكلام؟ بالتالي حتخبل واخلي روحي بحبل اعدام. المدرسة كلامها كله سخيف، حياتها ملل والاساتذة فشل، والمدير غبي جوا راسه اكو خلل. دراسة نقاسة سخافة كل كتبها عطل، مليانة ونوينة بطل من هذا الجو الكسل. تفو على العلم والله لا اقلبه فيلم، اشعل ام الكتب واحرق كل الادارة.